يتقدم النور يسجل جول اول اتحادي جول اول اتحادي محمد نور نور يسجل اول اهداف الاتحاد اول اهداف الاتحاد في هذه المباراه سجل محمد نور اول اهداف الاتحاد الفرحه الاتحاديه حاضره في المدرجات والنمر الاتحادي حاضر نور يسجل اول اهداف المباراه اول اهداف المباراه الان خذ مباراه خذ مباراه من الاتحاد والفتح محمد نور على يسار عبد الله العويشي شوف حطها وسجل اول اهداف المباراه اول اهداف المباراه شوف محمد نور وعلى يسار